القاهرة تقدم قول يا ألم. أنا قلبي كان شخشيخة أصبح جرس، جلجلت به صحيوا الخدم والحرس. أنا المهرج قمت ليه خفت ليه، لا في إيدي سيف ولا تحت مني فرس. عجبي أصدقائي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم معانا وحلقة جديدة من قول يا ألم. أصدقائي الأعزاء، النهاردة شاعرنا الكبير أحمد إبراهيم أهدلنا قصيدة ابن النيل. ومين بعدي يكون ليكي في يوم عاشق، يكون نورك في عز الضلمة أنديلك، ومين ساند على كتفك وحاضن فيكي وبيرسم ملامح فرح على خدك وبيغني مواويلك. أنا السايح في بحر هواكي ليا سنين، ورادع منك السكر ملامحي القمح من لونك. أنا المصري وأنا ابن النيل، وطيبة قلبي دي سكر، وأنا الغازل مع المشاوير، سنين مكتوب على الأرياف وعلى البندر. وأنا قادر وأنا حقدر أخطي بيكي أسوارك، أكون واقف على هرمك وعادل فيكي كل حيطان. أنا سينا وأنا النوبة وأنا البحري، أنا الصياد، جنوب عايش على شطك، هنا حضنك بيحكي أجمل الحكايات. يا تعباني وتعبك طعمه غزل بنات، عيونك بحر في عيونك قصص وتاريخ، كتب نازلة من السماوات. يا طور سينا وأرض يوسف المظلوم من الإخوات، هنا موسى هنا أيوب، هنا نور الإله ظاهر، هنا أحفاد رسول الله أهل البيت. هنا مصر اللي عاش خيرها لكل مكان، هنا التاريخ بيكتبها وكم آية في القرآن. هنا مصر اللي عاش نيلها بيروي الوادي بالسكر. وانا المصري وانا الحكايات، تتار ومغول ومكسورة ومذلولة على الطرقات. أنا الفرعون أنا الفرعون في حضن الليل ما قلتش أنا بحكي وبحكيلك، ومين بعدي يكون ليكي في يوم نورك، وانا الحكايات في عز الضلمة أنديلك. حبيبتي يا مصر. أصدقائي الأعزاء، قريت لكم قصيدة ابن النيل واللي أهدها لنا صديق البرنامج الشاعر الكبير أحمد إبراهيم. بشكركم وبشكر محمود الشناوي من الهندسة الإذاعية، ودايما معاكم في قول يا ألم إيمان عربي.